حلقتنا اليوم مع شخصية مميزة. كما جرت العادة من مكتبها في البنك انطلقت إلى مكتبها الآن في الإذاعة والتلفزيون. ضيفتنا اليوم هي رائدة الأعمال والمؤثرة السعودية ندى باعشن. جهزوا قهوتكم وتعالوا معانا نفك الطبقات مع ندى رائدة الأعمال والمؤثرة والأم. أهلا بك. أهلا فيك، كيف حالك؟ منوراني اليوم. صار لنا فترة بنحاول نعمل هذا اللقاء والحمد وأنت عارف مع جداولنا ما تزبط. الحمد لله اليوم هنا. الحمد لله، حقيقة فرحانين بوجودك. والله أنا أكثر. نبدأ معاك من إيش الشعور اللي يخلي ندى كل يوم بتثبت نفسها أكثر من اليوم اللي قبله؟ أنا ما أظن هي بس مسألة إثبات وجود، قد ما هي أنا عندي حب للعمل، حب إني أنا أعمل، أكون شيء لنفسي، أسيب مسيرة، أسيب يعني قصة. طول عمري في أي مجال اخترته، سواء كان في بداية مشواري في البنوك أو في الريتيل في الملابس الجاهزة أو حتى في أمريكية والحين دخلت، ما كان في خطة معينة اللي أنا قاعدة أخذها أو بتبعها على أساس إنه أنا يعني أبغى أكون فيها ناجحة في شيء. هي أنا جيني صدفة، بس أنا أحب إن أنا أبدع وأنجح في الشيء اللي أنا أعمله، وأي شو أب I just show up، وأحب أنجز الشيء بأفضل طريقة، لأني عندي الحب إني أنا أعمل كيف أقول لك شيء لنفسي. أحب يكون أترك زي ما قلت لك مسيرة، هي هذه اللي تهمني. في كذا شيء بتعمليه ما شاء الله، بس كان في ترانزيشن كبير، إنه بس الترانزيشن ده من أفضل لأفضل. اللي بيخلي هذا تتطور بالشكل ده إنه أنت تبغي تسيب لنفسك ليجاسي قبل يعني حياتك، ولا هل هو تبي تعطي أولادك حياة جميلة جدا، أو هو إيش الشيء اللي يخليكي you go all in بالشكل ده؟ أوكي، خلينا نكون واقعيين. في النهاية إحنا ندرس ونتعلم عشان إحنا يكون عندنا استقلالية مادية، وأنا بالنسبة لي المرأة من أهم الأشياء اللي يكون عندها هي الاستقلالية المادية. هي اللي actually في نظري هي الحرية. يعني كثير ناس يتكلموا عن women empowerment والمرأة المستقلة والمرأة الحرة. في النهاية المرأة الحرة هي المرأة independent المستقلة ماديا. It's the first thing any woman should do عشان هي تقدر تبدأ وتاخذ هذا الطريق. لما تخرجت من الجامعة بعد ما رجعت من بوسطن، والدي كان كثير نصحني إني أخش مجال البنوك وفاينانس، لأنه ذاك الوقت 2005 2006 يعني هذا كان هو الدارج، إنه إنك أنت تشتغلي في فاينانس هاب وفاينانشال بانكينج، وهذا it was like very prestigious ومرتب. وأظن أنا أبوي كان حلمه أصلاً يكون هو بانكر، فبدل مهندس، فأتوقع حاول يحط هذا الحلم فيها. فقعدت في بانكينج 12 سنة. 12 سنة ليش؟ أنها وظيفة آمنة، دخلها حلو، مرتبة، تديكي مقامة ومكانة حلوة في المجتمع، بس ما كانت طموحي، بس كنت ناجحة فيها. لأنه زي ما قلت لك أنا أي شيء أدخل وأحب أن أنا أنجح فيه. I give it my all، أعطيها من قلبي. وغير كده كانت منصة وبداية حلوة لي أنا يكون عندي مثلا أول شيء كان مانجمنت. أنا وقتي أنا ما شاء الله جدا كويسة في مانجمنت ماي تايم. هذا بدأ في البنك. كان عندي كثير مثلا دخلت البانكينج سيكتور، كنت ماني مقتدرة في أمور معينة. مثلا accounting بالنسبة لي هذا كان foreign language، رغم أني أنا كنت دارسة فاينانس. فرجعت جدة، أخذت كورس في جامعة الملك عبد العزيز عشان أقدر أنا أكون ما كنت أحس إن أحب إنه أنا يكون عندي زي أكون أنا ماني مقتدرة زي التيم اللي حواليا في البنك. عشان كنت أشتغل في القسم كله رجال وكنت البنت الوحيدة، فكنت كمان مضطرة أثبت نفسي أكثر. كملت هذا المجال أكثر من 12 سنة. في هذه الفترة فتحت محل ملابس. بعد سنتين كنت في HSBC أول ما بدأت في البنك corporate banking، مجال الشركات. تعلمت مثلا محل الشركة ومدير، وهذه كلها أمور فادتني في حياتي العملية. هل كانت حب؟ أبدا. هل كان في أي ميول لهذا المجال؟ أبدا. فأفتكر جاني offer في private banking، وجاني أفتكر أحد يقول لي لا إحنا نشوفك أكثر مع people، مع الأشخاص، ليش ما تشتغلي في private banking؟ هي it's more you وهتنجحي فيه أكثر. قلت أوكي ليش ما أجرب. رحت البنك الفرنسي وقتها،
طبعا كان مرة بالنسبة لي كشخة، يعني جاني زيادة راتب 40%. عمري ما أنسى باي ذا واي، راتبي أول ما بدأت كان 8000 ريال. 8000 ريال، وأنا بالنسبة لي يعني كان هذا يعني واو. أفتكر سافرت البحرين أزور أصحابي من الجامعة وقتها، ودفعت التيكت والأوتيل ورحت مطعم واشتريت قطعة ورجعت وخلص الراتب. فرحت لبابا قلت له يعني ممكن لو سمحت تديني شوية فلوس؟ قال لي لا، واحد يمد رجله على قد حاف. قلت له إيش قصدك يعني؟ ما أقدر أصيف إذا حصرف كل مرة ده الشهر يعني خلاص يعني. قال لي الواحد يعيش على قد، ممكن يعيش على قد الحافل. صار عندي هذا التفكير إنه أنا لازم دائما أعمل أكثر وراتبي يزيد، كل شيء يتغير في حياتي على حسب هذا الإنجاز حقي المالي. حلو. هو كان يقدر يديني المبلغ، بس هو كان يبغاني يحفزني إني أنا you have to work hard for something، والفلوس ما تجي بالساهل والواحد يتعب عليها. طبعا فتحت البزنس حقي في مجال الملابس من وانا صغيره، كنت دائما احوش اسهم اليمامه وسابك، وبعت اسهمي وفتحت المحل، وهو ساعدني في المحل بصراحه. نيوبري. اوكي. وفتحت نيوبري ما شاء الله قعد اكثر من 14 سنه، بعدين حولته لذا هانترز. وكان مجال التجاره انا اكتشفت وقتها انه هو بدمي، انا احب اشتري هذه الكاسه وابيعها، واحب اشتري حاجه هول سيل بالجمله وأبيعها. بالنسبة لي the concept أو الفكرة حقت التجارة art of buying and selling فعلا هي فن. حلو. ويبغاها كذا فيها نظرة معينة وفيها طولة بال وفيها تعارف من أول بوينت، إنك تتعرف على السبلاير والشخص اللي هو اللي بيبيع، بعدين أنت تتعرفي على الزبون. وأنا من النوع اللي أول كنت في المحل حقي كل يوم وأقعد أتعرف على الزبون وأسمع منه وأفهم منه، وهذا فعلا خلاني كذا يعني من حبي للناس أظن نجحت في مجال التجارة. كانت هي بدايتي، كنت أبيع وأخش معارض وأتعرف على ناس. وترى باي ذا واي كوميونتي، إن الواحد يبدأ يبني علاقات مع الناس ويعمل كوميونتي كتير تفرق في أي تجارة وبزنس يفتحه. العلاقات كتير تساعد. زي ما كان في علاقات في البنك. طبعا البنك صار في النهاية بعد فترة كان الشغل حقي اللي هو من 9 ل 5 وحتى أكثر اللي بيخليني أنا بيجيب لي دخل كويس. والبزنس حق المحل هو كان البزنس اللي هو الباشن حقي، أنا كنت أحبه. فطبعا ما كنت أقدر أترك البنك لأنه البنك كان الدخل الأساسي. بيدفع فواتير. فقعدت. بعدين رحت البحرين، جاتني فرصة كبيرة أن أشتغل في البحرين مع عبد البرسن عبران في الفاميلي أوفيس. ولما قابلته قال لي أنا بغير لك تفكيرك تماماً في البانكينج، وأباكي تفهمي the investment side أكثر بطريقة more proper وتفهميها أكثر. فنقلت على البحرين، وكانت بالنسبة لي أنا من النوع اللي سبحان الله شيء غريب فيها، لو تحطني أي مكان أندمج. يعني رحت البحرين وعشت في الكويت وعشت في بوسطن. I adapt. ماني شخص يعني صعب إني أنا كيف أقول لك إني أتقبل وجودي في أي مكان. فكثير انبسطت في البحرين وكثير تعلمت في البحرين، لأن الفاينانشال سيكتور هناك والقسم البنوك كان كثير أدفانس بالنسبة لهنا وقتها، وكثير غير لي منظوري في هذا العالم. بعد كفترة معينة قلت ندى أقول لك خلاص يعني أعطيتي الفاينانس حقه وقلبك مو فيها. لما القلب يكون مو في شيء خلاص يوقف يعطي. you will not perform. أفتكر عبد المثل قال لي إني أنا تروحي أي بنك، يعني عادة البانكرز لما يتركوا من بنك تروح البنك ثاني دائما يكون في أوفر أحسن وكذا. قلت له لا، أنا تاركة هذا السكتر تماما. تركت السكتر، أخذت فترة لنفسي كذا 3 شهور. طبعا أنا ما أقدر أقعد كذا بطالية، رغم إنه كان عندي مال بزنس. حسيت إنه برضو إنه ندى هتترك بانكينج وتشتغل على محل. حسيتها صغيرة، إنه it's a big transition. حتى أفتكر مرة كنت بقول لداني أختي I find it so weird أقول إنه أنا I have a clothing store، إنه أنا عندي محل ملابس. إنه بالنسبة لي هذا ما كان إنجاز، إنه إيش محل حتى محل وهذا هو عملي في الحياة. حسيته كده it was too small. فقلت خليني أشتغل في شركة كبيرة عشان أفهم كيف أنا أقدر أنمي هذا البزنس اللي أنا فيه. فرحت اشتغلت مع خالد بن داود في أتر الديبارتمنت ستور اللي عنده، على أساس أشتغل في مجال الريتيل تجارة بحجم أكبر. فاني اشتري بضاعة رجالي ونسائي واطفال، هوم سكشن يعني الاشياء البيت والاشياء المنزليه والاثاث المنزلي. رحت كل المعارض اللي في العالم، من بوانزو لتشاينا لايو لمناطق حياتي ما رحتها، باين كل مناطق اوروبا.
كثير فتح عيني على مجال التجارة بطريقة مرة أكبر، فتعلمت مرة كثير بطريقة مختلفة. يعني تعلمت منهم، يعني ما شاء الله بن داود زي ما تعرف ما شاء الله صار له سنين في مجال التجارة، سواء من السوبر ماركت بزنس لتجارة الملابس الجاهزة. فمرة it was an eye opener. حلو. عرفت؟ حلو. جبت كذا في بالي سؤال بسألك، هو إيش تحس في نظرك أهم، الشطارة في الدراسة ولا الخبرة الحياتية؟ والله شوف، أنا ما أعرف سهلة، أنا إنسان سهلة، أحس حياتي كلها جات كذا صدفة. ما أقول لك إن أنا ما كنت شاطر في المدرسة، أنا كنت شاطر في المدرسة، كنت يعني تقدر تقول B+ student، بس ما كنت أحاول أكثر من B+ أو أي ماينس. يعني ما كنت من النوع اللي أدف نفسي بزيادة. أحب الحياة، أحب أتبسط، أحب أخرج، أحب أسهر. ما كنت اللي أدف نفسي إن أجيب الA. وبيني وبينك بصراحة ده نرجع مثل يقول، أظن تعرف كلنا نعرف إنه A students work for C students، إنه علاماتهم على يشتغلوا يعني ما تفرق معي العلامة والدراسة. أنا بالنسبة لي الفهلة في الحياة أهم شيء موجودة فيك أو ما هي موجودة فيك. فيعني في أشياء تقدر أنت تنميها في نفسك كثيرة، بس لو أحسها. طب حلو. وأنت ما شاء الله عندك ولدين لذيذين، أحمد وسلمان الله يحفظهم. إيش أكثر شيء سواء كان مشاعري أو عطائي تبي تعطيهم هو الآن أنت كنت مفتقدة في طفولتك وما تبغي هذا الشعور يروح منهم، تبي تعطيه منهم بأكثر ما تقدري؟ يعني أظن إحنا أهالينا growing up لما كنا نكبر شوية كانوا ما الحضن هذا ما كان حب وحنان، ده كان شوية فيه زي صنامة أكثر. كان فيه زي عندنا ذا الأدب التركي شوية، عرفت كيف؟ اللي هو فيه المشاعر، الحضن ده كده، الهاجس دي كانت ما هي فائضة، عرفت كيف؟ فأنا كثير حنونة يمكن بزيادة عن اللزوم. يعني أهلي كانوا كثير حنونين وكثير طيبين وكثير، بس ما بتحس إنه they're very expressive. إحنا أظن يمكن هذه كانت طباع زمان إنه ما يعبر كفاية. يمكن تعبير الحب والحنان وجودي دائما، هذا بالنسبة لي أهم شيء أعطيهم إياه، لأنه كل شيء يجي، بس لازم الطفل دائما يحس بالأمان، يحس بالحب عشان يبدع في كل شيء. أحس هذه أهم نقطة. ما تتفق معي بدي؟ أكيد. أيوة. أتفق معك. عشان كذا أنت الحين بتحاولي تعطيهم أكثر أحضان ووقت وحب وحنان. هذا الوقت أتمنى أقدر أديهم الوقت قد ما أنا أبغى. أيوة. تعرف أنا شغلي كثير في سفر وهذا كثير، يعني هذا يضايقني وهذا أكبر تأنيب ضمير. كيف تتعاملي معه؟ كيف أتعامل معه؟ صرت عندي تصالح معه. يعني شيء الوحيد اللي صرت أقول أنا معلش سافرت يومين ترجع يومين تعوضي دول اليومين. أما إني أنا قاعد طول النهار أقعد أدم وأتضايق إن أنا ما هي موجودة، كمان هذا يضايقني أنا وأنا ما عندي. يأثر على إنتاجيتك طبعا. فصرت أحس إنه في النهاية أنا كمان بشتغل يمين وبعمل هذا كله من أولادي، وهذا بيساعدني في عندهم أحسن حياة. يعني أنا أعرف إن أنا بعطي قد ما أقدر، وهذا كفاية. مو ضروري أنا أرضي الجميع أو أسمع كلام الجميع اللي يخليني أنا ما يهمني. في النهاية يهمني أنا رأيي في نفسي. كلام جميل، لأنه في الأخير أنت ما تبي تكوني في مكان بتنتجي وبتعملي وفي محل شغلك وتكوني متضايقة وبعدين ترجع تكوني متضايقة، تكوني ما أنت عايشة في الحاضر. فأنت واحد يأخذ أكثر شيء يقدر يضبط فيه ويشعر فيه بسعادة عشان يقدر ينتج هنا ويوفي هنا. You do the best you can. ما في فورمولا صحيحة. فورمولا صحيحة لكل أم إنه لازم تكون كم ساعة في اليوم. بعدين هيبك بالوقت قديش قاعدتي معه، هي بالمدة. It's about quality not about quantity. أنا قاعدة في البيت، إيش الفائدة إذا أنت قاعدة في البيت والتليفون تشتري تلفزيون ولا قاعد في الغرفة الجنب؟ بالضبط. إيش أكثر شيء تعلمتيه من أولادك؟ والله الصبر صراحة. أول شيء هم أدبوني، أولادي هم اللي أدبوني في حياتي. أول شيء يخلوك تصيري مور عندك كده الدرايف حقي زاد مع أولادي. الدرايف حقي زاد أول شيء أنا أكون واجهة كويسة ليهم. يعني أنا ما بكون أم بس كده حب وحنان، كمان أحب أكون أنا قدوة لأولادي. يعني أنا برا أحب لما أولادي يشوفوني أنا قاعدة أشتغل. لو أحمد يقول لي ماما قلت له if I go and don't travel, we can't travel here and we can't do this. ماما go work. يعني أنا أحب إن ولدي يفهم إيش معنى القرش، إيش معنى الفلوس. عنده حصالة زي كده طول حضر الباع عنده ضاربة. I love إنه he knows the value of work. أحب إنه يفهم إيش يعني قيمة العمل والوقت. طبعا مرة صغار أولادي دحين، بس أحب أن أبني دي الأشياء فيهم. عرفت كيف؟ حلو.
يعني بتعلميهم كيف يفكروا بشكل إنه الحياة في فلوس، فيها شغل، فيها كذا. لازم. أصلا أنا عندي ولدين، الأولاد لازم تربيتهم دي الأيام تكون شوية فيها صرامة وفيها توريهم قوة. ما بيطلع لي ولد كذا قاعد في البيت ما يعمل شيء، فبغى يكون يعرف إنه ينسى العمل، ينسى الشغل، ينسى الوقت، ينسى التعب. فأنا بما إني عندي ولدين وما عندي بنت، فلازم أكون أنا كمان يعني واضحة. حلو. صفة ما تحبيها في نفسك ونفسك تغيريها؟ إني ماني صبورة أبدا، مع إنه أولادي بيعلموني الصبر بطريقة مختلفة. أبدا ماني صبورة. شوية أقدر أقول لك إنه أنا عندي يعني ما أنسى، أزعل بس وما أنسى. شوية ما أسامح، ما بني شخصي سامح. أنا ما أسامح، بس أكون دائما محترمة مع الشخص اللي غلط علي وما أكذب، لأن هذا جزء من أخلاقي. بس ما أنسى، بس طول عمري غلطت مع الشخص اللي كان سيء معي. طب نرجع للنقطة الأولى، impatient يعني أو كثير. هذا يجيب شعور بالقلق شوية، صح؟ لا أنا بطبعي قلوقة، بس مع جدول الشغل اللي أنا عندي أظن هذا عشان كده تعودت نفسي أرتب جدولي بطريقة very organized عشان ما أصير قلوقة، لأنه بني آدم لما يكون عنده جدول مرة واضح crazy مجنون لازم يكون منظم. هذا الشيء الوحيد اللي يبعد عن القلق في حياتك، لما تكون أنت مرة منظمة ماشية على سكجول. تقدر تقول القلق راح لما رتبت نفسي. حلو. التسرع هو الشيء اللي كمان ما يعجبني في نفسي، يعني نقطة ثانية. تحسي سلاح ذو حدين إنك تنجزي بس في نفس الوقت مسربعة، كثير مسربعة دائما. هذا شيء كثير أنا أشوفه ممكن يكون أشياء كويس، لأنه مع جدولي برضه ولا حركة ودبرة أخلص الأمور بسرعة. I'm on time. my time management skills. التسرع أحيانا يساعدني في أشياء، بس أحيانا يخليني أعمل قرارات سريعة غير مدروسة. زي مثلا إيش سويتي؟ أخذتي قرار غير مدروس وندمتي عليه أو حسب؟ كتير، بس إنه ما أقدر أقول لك أي واحد فيهم كان سيء، لأنه في النهاية الحمد لله كل الأمور فادوني، بس إنه جات صدفة. بس هذا ما يمنع إنه التسرع عندي سيء. وممكن مرة من المرات تضرب بالغلط وتصير مشكلة. أيوة غلط. لازم واحد يتأنى. وكل ما بكبر وكل ما بصير ناضجة أكثر، صرت لما أعصب أتك ستيب باك كده، أرجع لورا، أتنفس، بعدين أمسك جوالي. تبقى أول رد الحادة أنزل الجوال، نفس أقعد نص ساعة أفكر قبل ما أرد. هذا شيء جديد صار في شخصيتي جديدة. صرت أكثر أفكر قبل ما أتكلم، أفكر قبل ما أتصرف، لأنه بعدين نتائجها تقدر تكون سيئة. وبعدين يعني أمي دائما تقول الجملة اكسفي الناس بأدبك، ودائما كوني لبقة، لأن في النهاية كل مشروع في حياتك أو كل عمل أنت فيه حلو تتركي صيت حلو فيه عشان بس تفتكرك بالخير. حلو. ويرجع لك شيء كويس بعدين من الأشخاص اللي اشتغلتي معهم. هذا جدا مهم. والاندفاع ممكن يخرب هذا الموضوع طبعا. طيب حلو. ودحين بدأت تهدي أكثر من الاندفاع كثير. أصلا لو تشوف اشتغل في التلفزيون، أنا بغى لايف شو كمان فأكيد الاندفاع لازم يرجع لورا كثير، لأنه لما تكون على الكاميرا لايف لازم تكوني هذا، لازم يصير هذا الشيء طبيعي. حلو. يعني نقدر نقول إنه عملك الحالي خلاك تواجهي موضوع الاندفاعية لأنك بتتحطي قدام جمهور ومو كيفك، فهذا يعتبر إنه مجالك مو بس أنت كويسة فيه، كمان هدالك نفسيتك أكثر. أيوة، وبعدين كمان إنه عمرك اللي دخل. كل واحد لما يكبر في العمر يصير عنده شوية تصالح أكثر مع نفسه. حلو. يصير أنضج. طيب شعور إذا جاكي لليوم يتمكن منه ده وصعب إنك تطلع منه؟ شعور إزاي اليوم؟ صار ما في شيء معين. أنا شوية قاعد أتماسك. في فرق بين تماسك خارجي بس داخليا. والدي ما تلعب معي مع أهلي وأهلي ما تلعب معي في عيلتي. أنا كثير شخص أقدر أصير عدائي وأناني، وجدا صعب إذا تتخطى هذا الخط الأحمر تجاه أهلي أو بيتي أو زوجي أو أولادي أو أمي، يعني القراب اللي هي مرة كثير أصير شرسة. أخوف. وهذا الشيء كثير يفجعني في نفسي، لأنه أنا أبداً ما عندي هذه الصفات كطبع. بس اكتشفت إنه في سبحان الله طلع عندي جزء فيه كثير أنا يمكن
يعني استغربت من لو، بس الحمد لله انه عندي قوة ما كنت توقعت ان انا اقدر يعني عندي بس الحمد لله انه عندي هذه القوة. انا بالنسبة لي اصلا الغضب والزعل هذه الاشياء كلها اشياء يعني اصلا الواحد عشان يغضب ويزعل ويخش دراما هذه بالنسبة لي يبغى لها امور جدا ثقيلة وكبيرة، ما عندي وقت اني انا ازعل على امور سخيفة. فانه يطلع هذا الجزء فيها فعلا لازم يكون في سبب او معنى. أما إذا لا تفاهة أكون تافهة، أكون بنت تافهة إني كل شوية أقعد أزعل من شيء سخيف. طيب نبغى معلومة إذا كنت تعرفيها في بداية الكارير حقك أو بداية عملك كانت ريحت عليك وقت وفلوس مرة كثيرة. إني أدخل السوشيال ميديا بصراحة. لو كنت أعرف إني أخش السوشيال ميديا من زمان كنت دخلت مجال إبداعي كان مختلف تماما. كنت دخلت مجال الإنتاج والتصوير البروفيشنال ومليون شيء ثاني، لأنه أنا الآن جاية من باك جراوند ستيف وناشف زي البانكينج وكوربريت، وبشتغل في عالم كل فن وآرت وتصوير وإبداع اللي هو أنا أصلاً ما أفهمه تماماً. فالآن قاعدة أتعلم في ذا العمر من أصعب الأمور. بعدين أنا ماني باردة، وهذا العالم كله ناس باردة اللي هم الارتست والفوتوغرافرز. يعني حتى لما أقولوا الساعة 2 ما يعرف الشان 2، يعني قليل تلاقي ناس في الارتستيك فيلد والمبدعين يفهموا كيف طريقة تفكيري. أنا شوية ريجيد، فمرة I saved a lot of time يعني بدل 12 سنة فاينانس وبانكينج يعني كنت يعني دخلت مجالات. يعني لو بنقول عشان نخلي الناس تستفيد إنك تمشي وراء الشيء اللي أنت حاسة وراء الشيء اللي أنت تحبيه أكثر من إيش هو الصح وإيش الغلط وإيش السكسس بمعناته التقليدي. بالنسبة لي ما في شيء اسمه خطوة واحدة. دخلت بانكينج، بعدين دخلت تلفزيون، ودخلت سوشيال ميديا، وفتحت سبا، فتحت محل ملابس، وإن شاء الله في أمور كثيرة بعملها أكثر في مجالات مختلفة. أنا ما أحس في قاعدة واحدة إنك تسوي شيء واحد. المرأة تقدر تعمل كذا شيء. إحنا أصلا ربنا تونا ومكننا نعمل كذا شيء، لأنه إحنا أصلا المرأة كان زمان دورة المنزل تعمل كذا شيء. فأنا أحس إنه فعلا ما في آلية أو قاعدة إنه إحنا نسوي شيء واحد. بالعكس المالتي تاسك هذا اللي يخلي الحياة فيها فلير، يخلي الحياة فيها حماس، يخليك تتجددي، تتجدد، يخليكي مور اكسايتنج. أنا كذا هذا الشيء في نظري. طب حلو. طب إذا أبغاك تعرفي لنفسك خلف كل الشاشات والأضواء وكل ده، مين تشوفي نفسك؟ أنا أشوف نفسي ندى، بس أنا إنسان يحب الحياة. هذا الشيء أنا أقدر أقوله عن نفسي. أنا اسمي ندى عاشر، شخص يحب الحياة ويحب يعيش، وفي نفس الوقت أحب إني أكون مشغولة وبعمل شيء. ما عمرك تلاقيني كذا قاعدة I'm not doing anything. هل تحسي بتعمل أشياء في شيء ما تبي تحسيه وبتعمل أشياء، ولا تبي تعمل أشياء عشان تبي تعمل أشياء تنجح فيها؟ أحب أعمل أشياء. أنا أحب أنا أكون دائما بشغل نفس الشيء مفيد أو بعمل حاجة. أنا أحب أبني بزنس. أحب أشوف شيء صغير وتكون عندي فكرة، زي مثلا فكرة السبا هذا فتحته دحين بعد ما ولدت. جبت واحدة أفريقية تسوي لي مساج في البيت، مساج الخشب، كان أول مرة في حياتي أشوف. قلت له هذا الفكرة ليش ما تشرب؟ الفكرة دي لجان وأنا دوبي والدة في أحمد، صارت الآن دحين مقر في جدة وفي الرياض وشلون سيرفيس سبا، ودحين فتحنا نفتح صالون آخر الشهر، وإن شاء الله كمان في أشياء جاية هقول لكم عنها في المستقبل. حلو. فالفكرة هذه اللي صارت من لا شيء صارت فكرة على أرض الواقع. هذا اللي أنا أحب أسويه. I built concepts. أوكي. Entrepreneur. طيب عشان تستفيد برضو، كيف الفكرة تجيكي؟ كيف من فكرة في خيالك تقدر تنفذيها على الواقع؟ هل هي بس إن يكون في إمكانيات مادية، أو يكون في الفكرة والدافع الصح وهذه الأشياء تيجي معها؟ والله صراحة أنا ماني كثير ناس الفكرة تجيهم عن ترتيب وبلانينج وعندهم بادئ من زمان. أنا والله العظيم صراحة كل شيء جاني كان صدفة. ما عندي بلان معين. عندي أفكار بعملها صار لي فترة بس أنا جاب عن طريق شيء طبيعي. ماني واحدة حياتي كلها بلان أو عندي شيء سنين حاطة ببالي أبغى أعمله. كثير تجيني الopportunities والفكرة صدفة، لأنه أحيانا تشوف شيء برا غير موجود هنا، تحس في لقص وفي لاك في السوق وقت تحس إنه أوكي ينفع يكون هنا. بس ماني شخص أكون صريحة معك.
كويس. طيب really تبي تشربي شيء ولا أمورك تمام؟ أشرب نايتيتو خذي لك شفطة. قهوتهم حلوة. أي. طيب كيف تظني رؤية 2030 فتحت علينا كلنا الحمد لله، بس عليك أنت شخصيا كيف فتحت لك آفاق وفرص وخلت الكرياتيفيتي حق ندى يتوسع؟ شوف أنا عندما تخرجت من الجامعة في 2005 واشتغلت في مجال البنوك، الوضع كان في السعودية تماماً مختلف. الرؤية سهلت على كل مرأة تقدر تكون في كل مجال هي تبغاه. المرأة السعودية طول عمرها قادرة إنها تخوض كل تجربة وكل معركة وكل مجال تبغاه، بس الآن الحكومة صارت كمان تدفع كل مرأة للطريق اللي هي تبغاه، موجودة كلها، صار في كل مجال المرأة جزء منه. فالرؤية صارت كثير تحمس كل مرة كانت قاعدة تحس ما عندها فرص موجودة. فالحين لما تكون الحكومة جزء كبير انتعاش مش الاقتصادي حق البلد كمان الجزء الثاني، كل هذه الأمور صارت هاند إن هاند إنه كل مرأة تأخذ حقها في البلد. الحمد لله الحمد لله، في نعمة كبيرة الحمد لله صراحة، يعني أحلى نعمة وأحلى تطور إنه إحنا نشوف بالذات كمرأة إنك تشوفي فين بلدنا وصلت وإيش بيصير، يعني فخر. عرفت كيف؟ طيب إيش أحلى نصيحة سمعتيها في حياتك؟ بصراحة ما يعني ماني من النوع اللي مرة أحب، يعني أول شيء ماني من النوع يعني أحفظ النصائح. أوكي، إيش شيء أنت تعمليه في حياتك وحتحسي إنه فادك كثير؟ يعني on a daily basis. نصيحة يعني مقولة، نصيحة، أي شيء، يعني شيء مبدأ يعني من مبادئك تعمليه كل يوم عشان يخليك دائما في مرحلة تطور بالذات. يعني ما في شيء معين صراحة، بس إنه أنا من النوع اللي مرة عندي dedication وعندي اهتمام إني أنا أكون موجودة على رأس عمل. أنا شخص كثير عندي تايم مانجمنت كثير. أنا أحترم الوقت، أحترم ممكن لك لما يكون عندي ديدلاين. أنا دائما أقول أنا يمكن نجحت في المجال أنا في السوشيال ميديا أو غيره، مو عشان أنا أحسن واحدة، مو عشان أنا فظيعة وما في زيي، في كثير أحسن مني وأنجح مني وكمان أرتستيك أكثر مني، بس لأني أنا منظمة. لأني أنا لما أقول لك أنا جاي الساعة 1 أو 2 جيت عندك 2 بالضبط كنت قدام بابي. أحيانا النجاح يمكن ما يكون عندك أنت ما في زيك، هو وضوحك، هو حضورك، هذه أهم شيء بالنسبة لي. هذه الأشياء ممكن الواحد يتعلمها برضه، يعني هذه ممكن تشتغل عليها يعني بس البحث ورا. أوكي، الوضوح والسكجول، يعني لو الإنسان قلق مثلا لما يكون عنده سكجول زي ما قلتي يصير المخ بيوقف يفكر أنا إيش عندي وإيش حسوي وإيش حامل، خلاص كل شيء منظم، وإذا تكنسل شيء وهذا عاد كيفه، بس إنه أنت عندك شيء ماشي ترتيب واضح جدول ماشي الشهر الجاي بجدول، وهذا اللي يخليني أنا أقدر أنظم شغلي وأقدر أسوي كذا شيء في نفس الوقت. غير كذا ما أقدر. عندي أولاد، عندي زوج، عندي عمل بين 3 مدن 4 أحيانا حتى إذا كان وقت فعندي باشن هيك. فعامة هذه أفضل طريقة أنا تريحني فيها. حلو. طيب فكرة كانت في بالك وكنتي محسب إن هي صح بس الوقت أثبت لك إنها خاطئة وتحرفتي منها. جت فترة مثلا أنا بفتح مطعم، بس ما أقول لك إنه مثلا شيء اتخذته يعني سيريسلي، لأنه اكتشفت إنه في مثل يقول كمان أعطي الخبز لخبازه. إيش أهمك؟ لكن أنا I don't understand البزنس وما أفهم كيف أنا أنجز وأنجح فيه. فحسيت إنه الفكرة ما كانت تناسبني وما هي شيء أفهمه، فليش أدخل فيه؟ عندي مجالات كتير أفهمها، خليني أدخل فيها. فكويس إني فهمت إنه البداية حتى لما كنت بعمل الدراسة ودرست الجدوى وكل شيء حسيت إنه هذا مو مجالي ومو أنا، وبعدين مشاكل كثيرة ويبغى لها إدارة صح. فقلت ندى ما تقضي هذه التجربة بلا هي أنتي وما تنجحي فيها، هي أشياء أنا في نفسي ماني مقتدرة فيها وماني ناجحة. طب حلو، قلتي خلاص بلاش. خلاص بلاش. حلو واحد يسمع الصوت الداخلي عنده أحيان ويطنش بعض، هذا طنشيه عشان يكون شكل الشيء مثلا في كذا إيجو طبعا. هذا إنفليشن، بس في الحقيقة نسمع الإحساس عشان ما نخش في موضوع وبعدين نتعلم the hard way. exactly. معك حق. حلو. طيب نبغى طبقة من طبقاتك ما حد يعرفها من الناس. طبقة من طبقاتي أنا أحس زمان صغري ما كان أحد يشوف سيريس سايد فيه، كان ما حد يشوف ندى جدية،
ندى أحس لما دحين صرت أنا شخص كثير الناس يعرفوني كشخص جدي، بس لما تعرفني زمان ندى البصلة ندى كذا ما كان عندي، ما أحس الناس كانوا يشوفوا هذه الشخصية فيا. كان في زي تقدر تقول استقلال في قدراتي العملية وكذا، وأنا إنسانة يمكن أثبت نفسي مع عملي، أثبت نفسه وأدائي أثبت نفسه. فأحس إنه ما فيش كمان كان أحد يعرف عني، أنا إنسانة جدا واضحة open book، ماني من نوع what you see is what you get. حلو. ما أحب اللف والدوران، فما أظن عمره ما كان في شيء فيه والله، بس يمكن في أشياء ما كانت باين زي جديتي في العمل شغلي كذا بانت مع الوقت. ايوه. طيب تحسي انه هذه الناس بتقولي كانت تستقل انه ما تعرف ندى انها هي سيريس وكذا، صوني جزء من السكسس اللي انت فيه اليوم، انك بتحاولي بشكل غير مباشر تثبتي للناس مش بيورلي جزء من السكسس انه لا انا اهو وانا ناجح اليوم. احس انه ينجح ما عنده وقت اصلا يقعد يفكر في انه يرضي الناس اصلا، يعني ارضاء الناس يعني غايه لا تترك. بس ما تحسي انه انت يعني من اسباب نجاحك انه زي الواحد كان يتنمر عليه من زمان على شيء معين يبغى يثبت مو للناس بس انه لا ترى انا شخص عندي واقدر اعمل كذا. التنمر هذا كان جزء من حياه كل بنت، وانا اكيد من الاشخاص اللي كان عندي تنمر في حياتي اكيد ضدي for sure. بس اكون صريحه معك، ما عمري كنت انظر للاشخاص اللي يتنمروا ضدي انهم ناجحين، فكنت دائما اعرف انه التنمر ده جاي من يمكن نقص او قله فائده. وطول عمري اعرف نفسي اني انا يعني هوصل لمكان عملي انا راضيه فيه، وبعدين انا يمكن اللي انا اوصله يمكن ما يكون شيء فظيع لكثير ناس، بس بالنسبه لي انا هذا الشيء يعني شيء بالنسبه لي مكانه ومقامه تعني لي. النجاح لكل احد يختلف من شخص لشخص. يعني انت النجاح بالنسبه لي يمكن يكون انك بنيت عماره، وانا النجاح بالنسبه لي يمكن كان فتحت المحل. وكل واحد مقاييس النجاح تختلف من شخص لشخص. عمري ما كان يهمني انا اثبت انجازي لاحد، لانه صدقني لما الواحد يكون راضي كثير من جوا وسعيد مع نفسه ووصل لهذه القناعه ما يهمه الناس. يعني انا صراحه انه كثير شخص ما يهمني رأي الناس فيه، أو أقول لك شيء بصراحة، أو ما كنت دخلت سوشيال ميديا أو ما كنت إلا فعلا فيه، لأنه كثير كان يهمني رأي الناس فيه. زي ما تعرف إحنا بنجتمع محافظ ومجتمع إنه كيف الواحدة تطلع في صفحة عامة، كيف تشارك حياتها. هذا كان ممكن من أكثر الأسباب. وأنا أول ما طلعت السوشيال ميديا ما وقف صاحباتي أقرب الناس لي يتنمروا عني، سواء كان قدامي وسواء كان من وراي. لو كان كثير يأثر فيا كلام الناس ما كنت وصلت اللي أنا فيه اليوم. كيف وصلت للقناعة دي؟ مع الوقت ما كنت تواجهي صعوبة في البداية؟ في البداية ما كان عندي مسألة صعوبة من ناحية إن أنا راضية عن نفسي. أنا طول عمري الحمد لله تقدر تقول لما وصلت سنة الثلاثينات دي كده زي كده حب لنفسك. هي حب النفسي الكلمة هاي. أحس في العشرينات دائما أنت قاعدة يعني عايد في دوامة إرضاء الناس، تسمعي اللي حواليك، تسمعي إيش الناس تقول عنك، بس تقعدي فكري في اللي حواليك. أول ما تخشي الثلاثينات تبدأي تصيري كذا قناعة ذاتية، حب لنفسك. أول ما تبدأي تحبي نفسك تصيري ما يهمك أي أحد. عرفت كيف؟ الشيء الوحيد اللي كان عندي فيه سيلف داوت تقدر تقول ما كنت واثقة في نفسي فيه هو كانت فين هأوصل بهذه الصفحة، أنا إيش هأعمل. فأنا أفتكر قابلت الإيجنت عمري ما أنسى، هذه حجة في دبي، وفتح صفحتي وقال لي أنا بدي كذا. قلت له أنا هعطي صفحتي سنة وأشوف كين توصل، وبعد سنة أقرر إذا بكمل في المجال. لأن أنا بالنسبة لي كمان كان مرة صعب إني أنا ما أكون ناجح. يعني إيش الفائدة أن أعمل صفحة عامة مثلا ما يجيني دخل منها؟ إيش الفائدة عشان أتصور بس أوري الناس شكلي لا، it has to be a business. فإذا ما صارت business في السنة قلت نعم هقفلها. وفي السنة اتعلمت كثير أشياء، وتعلمت أغير تفكيري من the corporate ندى banker to the artist ندى اللي بحاول اكتشفها مع نفسي وبكتشفها كل يوم إلى اليوم ده. لأنه أنا I'm not a artistic personality. أعمل فيديوز وأعمل content creation اللي هو ده يسموه صناعة محتوى شيء مرة صعب، جزء من حياة كل شخص. السوشيال ميديا بطريقة يومية. كيف استخدم هذه الصفحة أن أشتغل مع براندات. لما قدرت أن أعملها صفحة ناجحة فيها دخل فيها إنكم، وقتها أنا صرت يعني
more confident، عندي ثقة أكثر، لأنه أنا أخذت هذا البزنس صار عندي البزنس دحين جديد اسمه سوشيال ميديا. حلو. شخص يلهمك؟ شخص يهمني؟ يلهمني كثير أشخاص يلهمني. أكثر شخص؟ أوبرا تلهمني، ميشيل أوباما تلهمني، جينيفر لوبيز تلهمني، كثير من هذول الشخصيات يلهموني لأنه عملوا كذا شيء في نفس الوقت. يمكن تكون أشياء سخيفة، بس مثلا أنا لما أطالع في شخص زي جينيفر لوبيز، عندها فاشن أمباير، عندها سينجينج، مغنية، بزنس بيرسون، في نفس الوقت تسوي أفلام. أحب إني أشوف شخص زيها يعمل كذا، تشتغل في كذا نظام، ولا صعوبة أن توصل لعملها. يعني ما في شخص معين يلهمني، بس في قصص تلهمني في الوصله، في يعني كثير ناس، ما في شخص معين. قصص النجاح كثيرة، هي إحنا إيش ناخذ من كل قصة ونشوف شو نقتبس منها. إيش أكثر شيء يخوفك؟ الفقدان. الفقد أظن أكثر شيء يخوفني أنا. ما أقدر أفكر كيف أقدر، أو كيف إني يكون شعوري إذا خسرت أحد أحد. يعني الله يعني لا، إن شاء الله لا يحرمني من أحد أنا أعزه يصير هذا الشيء، بس هي جزء من الحياة، بس ما أعرف كيف أتعامل فيها. أنت أكثر شيء تخاف منه؟ أنا أسألك بحس. أتوقع المشابه ليك الفقد طبعا. يعني أحس إنه أنت عايشة مع هذه الناس كل يوم، تشوفيهم كل يوم، تتكلم معهم كل يوم، كيف تخيل الحياة تكون بدون ناس دي؟ طبعا الله يحسن قدرتنا ونشوف نوصل كذا إن شاء الله ل100 سنة مع حبايبنا والسامعين. طيب تبكي؟ يعني لما يكون في سبب ماني بكاية، أنا إنسانة أمسك نفسي كثير. يعني إذا يكون في أكبر مصيبة صارت لي وبالنهاية أطلع. ليش تمسكي نفسك؟ لأنه أحس المشاعر الفائضة هذه شوية بزيادة. ما أحب، أنا ماني من البنات اللي أبكي على أي شيء. أحب أبكي لما يكون في سبب أو في شيء كبير، بس ماني شخص أبكي قدام الناس. ما أحب أخلي هذه الأمور شخصية برايفت. أحس كمان عمري ما أنسى مرة كنت في البحرين وبشتغل في بنك، وحصل كان يوم جدا سيء في عملي، واللي زعلت إنه اللي بيشتغلوا معايا كذا كانوا يعني عملوا حركات، وأنا عارف إنه مديري كان عارف إني أنا عملي كان صحيح وأداء حلو، بس أنا ما عجبني إنه كيف إنه كان في زي تقدر تقول غيرة في مجال العمل من ناحية الإنجاز، وأنا اللي كنت عاملة مدخلة المبالغ وكذا. فزعلت إنه my team workers كانوا أولاد رجال يعني، فحزت فيا. أخذت شنطتي، دخلت الحمام، بكيت لمدة 45 دقيقة، طلعت المكياج، رجعت مكياج نفسي، خرجت من الحمام. هذا كان عمري 24 سنة، لا مو 26 سنة. رجعت خرجت تاني بكامل أناقتي ولا كأنه صار شيء، بس هذا كان شيء كويس، لأنه عمره مفروض ما يوري مشاعرك دائما في مجال عملك عشان الناس يستضعفوك. بعد يقولوا هذه دائما تبكي، هذه دائما حساسة. حلو تكوني دائما مالكي نفسك في عملك، وبعدين مشاعرك الشخصية الخاصة تعبري عنها بس في وقت الصح، في المكان الصح. في المكان الصح، مع صديقاتك، في بيتك، مع أهلك، وأبوك، بس مو مكان عملك. حلو. يعني عندك يعني أنت تعبري عن أحاسيسك بس بطريقة شخصية. بس أبكي طبعا زي أي بني آدم. حلو. لا والله في ناس ما يعني في ناس تحس إنه ضعف زايد حتى مع نفسها، أو ما تقدر تواجه الشعور ده، فتلاقيها تهرب بأنها ممكن تاكل شيء، ممكن تخرج، ممكن تعمل أشياء تانية بس عشان ما تحس. بس أبكي كثير من الأفلام. أوكي. يعني هذا الشيء مرة يضحك إنه دموعي كذا تنزل مع الأفلام يعني. أوكي. تلاشوا يعني عارف. حلو. I shock you. حلو. طب كلمة واحدة تقدري تعبري فيها عن الزواج والعلاقة في الزواج. العلاقة في الزواج يعني كلمة واحدة. حب. أوكي. إذا قلنا كلمتين. أبدية. وأصعب شيء في الزواج. طبعا كلمة برضو، بس كلمة. 2 عشان ما شاء الله ممكن تشرحي، فأنا أبغى أخذ منك الموضوع. أصعب شيء في الزواج مشاكل بشكل أكثر تفصيل.
بعد الزواج أو اشرح على كيفك. روتين. ليش الروتين يسوي مشاكل؟ لأنه يقدر يكون ممل، فلازم يكون في تجديد ومحاولة من الطرفين إنه تكسر الروتين عشان الزواج يكمل بطريقة يصير فيها more exciting واحد، لازم يكون في تجديد ده. طيب عشان نستفيد إيش من الطرق اللي ممكن تعمل تكسر الروتين بشكل صحي؟ أنا دائما أنصح في الواحد لازم ياخذ كل فترة سفرة، بس أنتوا اثنين مع بعض، غيروا جو، تخرجوا على النطاق المعروف، ترجعوا تنبسطوا مع بعض مرة ثانية. يخلوا الصحوبية. أيوة، الزواج في النهاية بعد فترة تصير زي صداقة. كيف تخلي هذه الصداقة دائما تكون تحمس وإكسايتد؟ حاول تغيري الأتموسفير اللي أنت فيه. هذا كثير يساعدني أنا شخصيا، ما أعرف أغير، بس أنا دينر ديت مو كفاية، لازم أسافر تغير الجو. عرفت كيف؟ أوكي. نحن نروح مطعم نتعشى ونحط كيك أو نحط قلب، لا بس أخرج عن النطاق المألوف. حلو. طيب أنا حاس ندى أول ما بدأنا غير ندى دحين. ليش؟ إيش صار؟ روقت. يمكن روقتي. إيه صرت مور ريلاكس يمكن. ما كنت أقول لي أنت إيش شايف؟ أنا شايف إنك روقتي. فهل في شيء كان مثلا في البداية حسيتي ولا تخاف لما تكوني تحت الأضواء دائما؟ وضع دائما تحت الأضواء. بس كل أسبوع تحت الأضواء. تكوني خايفة في البداية؟ سبحان الله، رغم إني أنا يمكن وصل الحين 100 حلقة معاهم يمكن. أيوة تقريبا 75 تقريبا. برضو شعوري إني أول ما أطلع على الكاميرا وأقرأ الأخبار دائما عندي ربشة وخوف، ودائما أحيانا برضو أخبص في القراءة أحيانا. طبيعي لما نقرأ الأخبار ما أحس ليش ما تفارقني. ماني شخص يفايدني الخوف حق أول 10 دقائق على الحلقة أو في أي مكان أو إلقاء. طبيعي. وإيش يصير لما في الحلقة تتغلب عليه؟ لما أعدي الأخبار ويصير الموضوع عفوي كده، أحس نفسي صرت دخلت جو ندى في مجال الإلقاء والمقابلة. بس أنا ما أحب الجدية في الحوارات، فلما تكون فترة الأخبار ما هي شخصيتي. عرفت كيف؟ فينا سبحان الله مذيعات يكونوا ممتازين الأخبار، أنا بالعكس أنا أحب الحوار أكثر، فتلاقيني أنا مرتاحة أكثر زي كده. حلو. طيب أنت تبي تسألين سؤال؟ أنا أول شيء مرة فخورة فيك إنك أنت تحت طبقة، لأنه أنا دائما كنت أشوف إنه أنت يبغالك تعمل شيء من هذا النوع. إيش أنا أعطاك الجرأة الكافية إنك أنت تفتح طبقة؟ الله، سؤال قوي في بقول لك مذيع. تاخذي بالك لما أكون إجازة تمسك بدالي. أمسك بدالك الشو. طيب سؤال جيد. طيب أنا آخر 6-7 شهور جاني دائما عندي ديسك ظهري، وآخر 6 شهور الدكتور قال لي لازم تسوي عملية وأنت ما ينفع تعمل ولا نوع رياضة، بس تقعد ويعني دوبك تمشي لأنه يعني الوضع عندك ما حينفع. وحسيت إنه الحياة بدأت يعني إنه زي خنقت بهذا الخبر، وحسيت إنه ماني عايش. في جزء مني كرياتيف حاسه كان يبغى له حدث زي ده عشان تتولد فكرة، وقلت كفاية وإيش في شيء أنا ممكن أعمله. بدأت أتكلم مع الشاشة كذا شوية كلام. أنت من الناس اللي كنت برضو صراحة في البداية مشجعين، وحسيت في كذا إقبال من كذا أحد. بعدين قلت مو كفاية، أبغى أعمل شيء مور انتراكتيف، وصرت اشتريت كاميراتي واشتريت اللايت بوكسز حقتي، وصرت أروح بيوت أصحابي أقعد معاهم نتعشى، وبعد العشاء أطلع العدة نصبها ويلا ونعمل بودكاست كذا في البيت. وشوي شوية بدأ الموضوع. أروح للمحامي، خلص المحامي يقول ممكن نعمل بودكاست، بعدين نتفرج عليه يقول في شيء حلو فيه. بس وحبايبي تعرف إنه شيء كويس لما حبايبك أو الناس اللي ممكن يقولوا إنه في شيء حلو. I built a capitalized on that، وقلت جراءة في جراءة، وبدأت الموضوع هذا. والحمد لله اليوم يعني وصلنا إن شاء الله الهدف لسه قدام، بس إنه لمرحلة كويسة. وهذا كان الدافع، إنه الحياة بالعربي يعني عيش الحياة اللي أنت نفسك تعيشها قبل ما الوقت يخلص عليك. مرة فخورة فيه، مبسوطة لما شفت أول أبيسود لي، كثير انبسطت إنه أخذت التجربة، وأنا متأكدة إنه هذا الشيء هيك. شكرا. متأكدة. شكرا على إيمانك ويعني الكثير.
يكبر لو كنت تبغى. أنا هذا شعوري. أنا دائما أقول لما الشخص يحب حاجة وفي شغف وقتها الشيء يكبر. إذا أنت عندك حب وشغف هذا الشيء. نبغى نشكرك على القعدة على إيش؟ شكراً على فيها استضافتي. حقيقة ومصداقية والله thank you. وفائدة للناس. شكرا لك. شكرا لك.